Il y a quelques semaines عندي شكون من العائلة توفالي، عبد قريب لي برشا وعبد نحبه برشا، مي كي جيت نرجع ونشوف ما عنديش معاه برشا تصاور، ما عنديش معاه برشا فيديوهات، الوغ كو أنا خدمتي نصور ونعمل فيديوهات. دونك قررت باش نولي ديما نعمل فيديوهات، ناخد برشا تصاور مع العباد اللي قراب لي، العباد اللي نحبهم، معناتها عايلتي وصحابي. والفيديو اللي باش تفرجوا فيها توا هذيا واحدة منهم. دونك جيسبر تفرجوا فيها الكل وتعطيوني لي كومنتير نتاعكم، وكان كملتوها في الاخر باش نشوفوا هاكا تيتوريال صغرونا كيفاش نتوما زاد تنجمو تعملوا فيديوهات وحدكم في دياركم. أمين صباح الخير. صباح الخير. هاي قوم عاد يلا. مرحبا بك. هاي قوم بقى نجيب السميدة طبعا. شنو؟ سميدة نجيب لها ونتابع خبز ولا حل الشباك مالا. اوه باهي. هاي قوم عجبك هاي. لا محلات خميسة هاي البيت. اش قالت هي؟ سميدة زدت تخدم. الفاتحة تفاصيلكم في فيديو جاي.
تملاوي. دونك ناخذ الكاميرا هذه باغ اكزومبل، كاميرا فيها لي فونكسيون مانيوال، ما تخافوش معناتها الكاميرا كلهم بريسك كيف كيما الكانون كيما النيكون كيما هذه باغ اكزومبل سي في مارك سابيل ريكو تابعة بنتاكس حاسلو. دونك كي نحلو الكاميرا نتاعنا وتتحط مود مانويل. دونك نشوفو ديجا عندنا هوني السيتينغز اللي نسحقوه، عندنا لوفرتور نتاع الفوكال، عندنا الشاتر سبيد، وعندنا ليزو. دونك نبداو بالثلاثه هذو. باغ اكزومبل اللوفرتور نتاع الفوكال اش معناتها؟ معناتها لوبجيكتيف نتاعك قداش يدخل ضوء. دونك باغ اكزومبل شوف كي باش نحل في الفوكال تاع لوبجيكتيف هذا، كان خلاني بون شوف قداش يولي يدخل ضوء هذه في الاوفرتور نتاع 1.8. دونك علاش لي زوبجيكتيف نتاع 1.8 1.4 جينيرالمون هي تلقاهم سوا اغلى، وتلقاهم ديما في فوكال في ديستانس فوكال فيكس، ومعروفين باهين كي تصور في الليل خاطر يدخلوا اكثر ضوء. باغ اكزومبل ناخذ لوبجيكتيف هذا الكيت لانس، هاك تشوف قداش ما يدخلش هذا خاطر 3.5 حتى 5.6 ما يدخلش كيف ضوء كيما هذا. دونك كان عندك كان تصور ديجا في الليل ولا في سيتوياسيون فيهاش برشا ضوء، ديما شوف اوبجيكتيف في اوفرتور كبيره. من بعد عندك الشاتر سبيد. الشاتر سبيد نتاعك هذا ديبوندون ديما بحاجه بالقداش تصور من ايماج باغ سكوند. معناتها شو عندك يا 24 ولا 25 ايماج باغ سكوند، 30 ايماج باغ سكوند، 50 ايماج باغ سكوند، 100 ايماج باغ سكوند. الحاجه الوحيده اللي لازمك تتذكرها اللي كانك تصور 25 ايماج باغ سكوند لازمك الشاتر سبيد نتاعك يتحط في 50. هذه خوها قاعده كيف ما هي، ما فيهاش نقاش كما نقولوا. تصور 25 ايماج باغ سكوند تحط 50، تصور 30 ايماج باغ سكوند تحط 60، تصور 100 ايماج باغ سكوند تحط 200 وانت ماشي. علاش تصور 25 ما تصورش 30 ما تصورش 100؟ هذيك تنشوفوها في فيديو اخرى، مي الحكايه هيك كلها داخله في السلو موشن. كانش تصور 25 ايماج باغ سكوند ما تراك باش تلعبها الفيديو هذيك تحطها بنفس الفيتاس نتاعها، ما فيهاش حتى سلو موشن. دونك نقولوا هوني احنا باش نصوروا 25 ايماج باغ سكوند اللي هو ستاندار نتاع لي فيديو في الزون نتاعنا احنا. من بعد عندك الايزو، سنسيبيليتي ايزو. الايزو هو سنسيبيليتي نتاع الكابتور نتاع الكاميرا، قداش يدخل الضوء، قداش يقرب الضوء على الكابتور. هذه ديجا هي الديفيرونس ما بين كاميرا فيلم وكاميرا ديجيتال. الكاميرا فيلم قبل ديما تلقى فيهم الايزو ديجا محدد من الفيلم اللي باش تحطه في وسط الكاميرا. دونك الريفولوسيون نتاع الكاميرا ديجيتال خلتك انت تتحكم في الايزو نتاعك. جينيرالمون لي كاميرا جدد وسورتو الغاليين برشا عندهم سنسيبيليتي ايزو باهيه. دونك الكاميرا نصور بها انا هيفيتا ونجم نصور حتى 3200 ايزو وما نشوفش برشا غرانيولاسيون. سينو كان عندك كانون كيما 70 دي 700 دي وجماعه هيكم، ماذا بيك حط ديما لو مينيموم تاع ايزو، ماذا بيك ما تفوتش من 100. فهمت؟ مي جينيرالمون ديما حاول المينيموم تاع ايزو، كل ما تطلع في ايزو كل ما تولي عندك اكثر غرانيولاسيون. نرجع شويه لحكايه الشاتر سبيد، كما تحطوش في 50. دونك باغ اكزومبل انا تو قاعد نصور شاتر سبيد 50، هاو باش نحاول نبدلو. دونك شوف تجات فلام وشوف الموفمون يولي ما عادش ناتوريل كما تشوفوا، شفته تحسوا متقطع او حاجه. كيفاش نرجعوني في 50 الموفمون إلي بلو هكا سموف هكا كيما في الافلام، تحسك الفما شويه فلو مي الموفمون يقعد ناتوريل. دونك فوالا، دونك هذوما اكثر حاجات لازمك تحطهم في بالك. عندك الشاتر سبيد نتاعك ديما في 50، الشاتر سبيد نتاعك ديما دوبل قداش عامل انت ايماج باغ سكوند، واللي مينيموم نتاع ايزو. وعندك الفوكال كانك في بلاصه داخل حاول هاكا حط دخل ضوء مش مليش تطلع في الايزو، وكانك تصور لبرا سكر في الفوكال نتاعك
باش ليماج نتاعك متبقاش ياسر محروقه. نعرف في توتوريال الاولى مزروبه، الفيديو الجاي باش تكون اكثر هكا ان ديبث افيك دي اكزامبل كونكري. جوست حبيت بالفيديو هذا نخليكم هكا تبداو تخموا في الحكايه شويه، ونشوفوكم المره الجايه. اكزاكتومون نشوفوكم المره الجايه. المره الجايه باش ناخذ كاميرا كانون باش نمشيو لبرا باش نعملوا توتوريال ستيب باي ستيب بلوز ابروفوندي. دونك حط جا مع الباج، نشوفوك في الفيديو الجاي.